بس اتصلوا على الدليفري غير وما تخسرون. زين؟ في مال الله. حجي لا تفكر، خلصانه، انت بس اتصل برنامج دليفري غير وراح تربح ويانا. عمي خبلتوني، انتوا بس اتصلوا راح تربحون وياي، ايش بيكم تفترون؟ مع السلامة، عدت الشغل.